Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. J'espère que vous allez bien. Bon, vidéo tutoriel نهضروا على l'activation de caméra de recul في la version 4.06 MediaNav classique. هذا la version اللي مش هضر عليها اصلا. باش نعاود لكم لا كلي USB كي تكون en cours de flashage جامي تجبدها. تخلي تروبوتي une fois ولا deux fois je ne sais pas شحال حتى يجيك ليماج تاع l'horloge. تعرف بلي كملت كيما راك تشوف في الفوتو هنا، ولا تجيك لا فينيتر تاع لا ميزاجور تعاود تجيك une autre fois كيما تشوفوا لا فوتو هنا. نكليكو لا بتيت فلاش اون با ا غوش. في هذه المرحله نعرفوا بلي لا ميزاجور كملت ابري ان بوت ولا دو بوت تاع الميديا ناف. باش نقولكم حاجه، لا فيرسيون 4.06 هي اللي تانستالي فيها الميديا الميديا سكين اللي حيخرج جديد هو 3.10. راني دايره هنا في التيتو هذا لوبسيون سيكوريزاسيون افيك دي بوت ان 4 لازم تانستاليه اوبليغاتوار، والام دي بوت لو در سي اوبسيونيل تقدر تانستاليه ولا ما تقدرش. بصح انا جو فو كونساي تانستالوه باسكو هذا يسلككم البلوكاج تاع اللوغو. اون سي جامي في الفيتري يبلوكي لك اللوغو كيما يبلوكي بزاف الناس، ولي نخدم بالجيتاغ و لا كارت اس دي اكسيتيرا. بون اللي ما يفهمش دي بوت الان 4 والام دي بوت لو دار 4.061 راني هضر بالتدقيق في التيتوريال اللي درتو المره اللي فاتت، واللي هو ميدياناف بلوكي سير لوغو رونو داسيا سوليسيون بور ايفيتي لو بلوكاج. راه هو الاول. شوفوا هنا الديمونستراسيون في الميدياناف كلاسي 4.03 طلعتو ل 4.06. ونقول لكم باللي لو فيشي تيليشارجي تبو فيه دو فيشي لداخل ابغراد و ابغراد روت. نبداو دائما لا بريمير بروسيدور ابغراد نديرو لا ميزاجور، وكي نكملو نعاودو نفورماتو لا كلي يو اس بي ونعاودو نديرو ليبغراد روت. يعني نعاود لكم باللي نبرونشو الموتور طافي ومن بعد نشعلو يجي une fenêtre bleue تاع ميزاجور نخلوها دير تربوتي اون فوا ولا دو فوا جو نسي با شحال حتى يجيك الميساج بلو، ولا تجيك لورلوج تعرف بلي كملت، ولا تجيك الميساج بلو تخرج من لا بتيت فلاش اون با ا غوش. وما ديرش الميزاجور باسكو كنت تعاود دير الميزاج تعاود ديك لا بروسيدور دو ا زيرو. Installation AMD bootloader 4.061. Bon, je vous conseille d'installer هذا كشغل يسوفيكم البلوكاج في الفيتور. سي اوبسيونيل، انا نكونسيكم انستالوه وما تبغيش تانستاليه كيما حبيت. بون لا ميم بروسيدور كيما اللي في شي بريسيدون.
لكم باللي هذو لي زيتاب اللي في لا فيديو هذه ايتاب 1 2 3 تسيبون في الديسكريبسيون تاع لا فيديو. مثلا تسيبوا ايتاب 1 والتيليشارجمون تاعها، ايتاب 2 التيليشارجمون تاعها. هذه ليتاب 4 هنا انستالاسيون كاميرا دو ريكول. كي تيليشارجو ليتاب 4 تسيبوا bon télécharger en fichier zip décompressé avec WinRAR ولا WinZip. تسيب ان دوسي يسموه ميكوم بيتا 1 و ان فيشي ان كابين، تكوبيهم في لا راسين تاع انكلي فورماتي وتبوتي بهم كيما هنا. انفورماسيون حاجه واحده اخرى، هذا لي طاب 4 كي تبوتي بها راه يطول شويه، تقعد اونتر 10 مينوت هكاك. هنا دخلنا في الويندوز سي او امبيدد فيرسيون 6 سي او تاع الميديا ناف. اول حاجه نديروها نكليكو على ستار ولا ديماري، نروحو البروغرام ونأكتيفو هذه يو اس بي في اون. بري لاكتيفاسيون نروحو لماي ديفيس بان ندخلو في لا كلي يو اس بي. شوف ماي ديفيس هي مون كمبيوتر ولا مون بي سي كيما الويندوز. بون كاين لا ام دي هي لا كلي يو اس بي. نتوما الا ما سطوهاش باغ اكزومبل تجبدوا لا كلي وعاودوا ركبوها تعاود تولي، ولا سطوها سي بون. مع هاي ولجات شوف دوبل كليك رابيد على الام دي. فوالا هذو هما لي فيشي اللي درنا في الراسين. نكليكو على ديكوم ومن بعد بين، ومن بعد نصيبو هذا الاكزيكتابل دي ميكوم نكليكو عليه يطلع الميكوم بور لا فيرسيون 4.06. هنا اللي ناكتيفو لا كاميرا دو ريكول. هنا مليح نروحو لونغل انفيرونمون، هاو جاي الفوق هذا هو، نكليكو عليه نروحو لرير فيو كاميرا نحوسو ليها. هذه هي رير فيو كاميرا نديروها فيتد. انا ديجا راني ماكتيفي لا كاميرا دو ريكول، نتوما تسيبوها هكذا نو فيتد نورمالمون. لاست نورمالمون تبقى فيتد، تسيبوها فيتد تخليها فيتد، تسيبوها نون فيتد ديرها فيتد متنساوش. من بعد نكليكو على ورايت او سي كونفيغ، لو بوطون كبير هذا سي ان غران بوطون نكليكو عليه هنا سي بون. نروحو لونغل ريسيرف كاميرا، هاو جاي لو 4 الفوق هذا هو، نكليكو عليه يتبدل المنيو من تحت. فيكيل تيب فور ار سي في، فيكيل تيب فور ار سي في. هذه هي كما نديرو المارشارير تبنى اللين دو غيداج، راني هضر عليها في الكاميرا تاع الدريكل 403. نصيبو هذو لي كات كان بي 98 جي 97 ان 92 كا 98. نحنا نختارو وحده. هذو هما لي لين دو غيداج في المنيو ديرولون تاع الفيكول دو تيب فور ار في سي. هذاك بي 98 جويد لاين بي 98 جويد لاين جي 87 جويد لاين كا 98 جويد لاين جي 92. هذا يسمى كدير الكاميرا دو ريكول كيفاش يبان لك في ليكرون. هنا نشوفو لي لين دو غيداج دي كولور روج جون فير، تسمى لوبستاكل اللي راه مرطور شحال باقيلو بروبورسيونيل à la couleur كيما روج 30 سنتيمتر، جون 70 سنتيمتر.
بون هنا كي نختاروا اللين دو غيداج هذو، نكليكو هذه لاكاز هذه ورايت جويد لاين، سما نكتبو فوقها ما سي بون. ما تحت كاع نديرو اونجيستري، ومن بعد لو ميديانا فارا ديماري ونجبدو لاكلي تاعنا، ما نديروش دروك كي يجي لو ديماري بما يعاودش يقلى تاع الميكوم هذاك. في هذه لا بروسيدور نجبدو لاكلي. انتباه حاجه مهمه ما قلتلش عليها في لاكتيفاسيون كاميرا دو ريكول في 403 اللي ندير عليه التيتوريال اللي فات. راني داير بلي قبل ما تبدا لا بروسيدور مع لي ميكوم هذاك sauvegarder DSI config.psd، ومن بعد كي تكمل لا بروسيد تعاود تريستوريه بالتوتال كوموندير. كون ما ديرش هذيك الطونطاتيف اشاك فوا كيشعل ميديانا يكتب لك هاد الميساج ديرور. في لا فيرسيون هذه 406 ما دير حتى اوكين سوفغارد، تخدم كيما راني قلت لك وما يجيك اوكين ميساج ديرور. هذه الميكوم بيطا هذه في 406 صابوها باسكو لو ميكوم الاصلي تاع الميدياناف ما يمشيش في لا 406، يمشي غير في 403. والمونتاج تاع الكاميرا دو ريكول سي لو ميم كيما 403. نسمى درت لكم كوبي كولي لو شيما PDF سي لو ميم. Bon, le tutoriel pour activer la caméra de recul sur la version Medianav classique 406 je pense واضح مفهوم. واللي عنده كاش دي كومونتير ولا يكتب لنا تحت الفيديو هذه. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.